ازيكم يا شباب؟ دلوقتي التحديث الجديد ده وفر حاجات كتيرة جدا. بدل ما انت كنت بتخش انت تحدث اللعبة بنفسك، دلوقتي انت حرفيا بنقلة هتحدث اللعبة على احدث حاجة موجودة، وتقدر تحدث اي لعبة اول ما تنزل. الموضوع بقى سهل. وده بيشرح ليه لما احنا بنيجي نحمل من الديسكورد نلاقي ملف اللي هو واحد، ما بقناش نلاقي المانيفست. تمام، ده عشان دلوقتي انت بقيت بملف اللغة تقدر خلاص ان انت تضيف اللعبة بس من غير المانيفست، تمام، عن طريق البرنامج ده. فهتخش على الموقع بتاعي، هتلاقيني سايبهولك في الوصف او في الكومنتات. تمام، هتخش على تالت واحدة اللي هي ديت. تمام، واللي ما شافش الفيديو ده يخش يشوفه، فيديو مهم جدا وهيشرح لك، هيفهمك حاجات كتير جدا. ده بالنسبة للبرنامج ده ازاي تحمله. هتلاقيني سايبهولك اول واحد في وشك اهو. هتخش نعمل ترانسليت جيت ات ناو، هتلاقي الاصدار ده. الاصدار ده بجد هو طفرة في جميع الاصدارات اللي فاتت. فهتدوس داونلود هنا كده وتحمله وتسطبه زي ما بتسطب اي حاجة حرفيا. تمام، هينزل معاك بالشكل ده كده. تمام، تعالوا بقى نتكلم على الاضافة دلوقتي بقت عاملة ازاي. احنا لما نخش مثلا دلوقتي نفتح دي بي، تعالوا نختار لعبة كده مثلا مع بعض. تعالوا نضيف اللعبة دي. فدلوقتي انت لما تيجي تاخد الكود ده كده، تمام، وتخش على رابط الديسكورد اللي انا سايبهولك هنا، هيفتح معاك بالشكل ده. هتنزل على البوت هنا وتدوس على سلاش، وبعدين تختار مانيفست، وبعدين تحط الكود هنا وتدوس انتر ونعمل داونلود. نعمل له بيست اكستراكت. فدلوقتي هو ما بقاش بيحط غير اللغة، ما بقاش بيحط مانيفست. وانت بتقول لي طيب احنا خلاص، فاحنا دلوقتي مش هنحط الالعاب بالطريقه اللي انا وريتها لكم. لا، احنا هنستخدم ده عشان نحط اللعبه، عشان هو دلوقتي بقى ده بيحدث لنا اللعبه وبيحط لنا هو المانيفست. فهو التاني مش هيحط لك غير له. فاحنا دلوقتي ده مش هنيجي هنا وندوس ستيم واوبن فايل لوكيشن وكونفيج. مش هنعمل ده. كل اللي احنا هنعمله هنقوم ناقلين ده هنا كده جوه. شكرا. انت كده اول ضفت اللعبه، بقت على احدث اصدار موجود في ستيم. آه والمانيفست اتضاف. انت كده مش محتاج تخش المسار، خلاص هو كده ضافها لك في المسار، حط لك المانيفست. بقى الموضوع خلاص، بقت حرفيا انت بتسحب بس. فالموضوع بقى سهل جدا. فانت بتيجي هنا دلوقتي نعمل ريستارت ونشوف اللعبة اتضافت ولا لا. تعالوا كده نكتب اكس كام واللعبة اتضافت اهي. لو انت كنت في الاول حطيت اللي هو بس كان هنا ده مش هيقرا اصلا ان جيجات وتقدر تحملها. تمام، فدلوقتي خلاص هي بقى الموضوع سهل جدا، والتحديث ده فعلا فارق وجامد جدا. وفي حاجه كمان بالنسبه هتقولي طب انا اللعبه دي مثلا انا نزلتها ونزل لها مثلا تحديث بعديها بيومين ثلاثه، هعمل التحديث ازاي؟ يا اما بدل ما انت تخش تجيب تاني وتحمل من اللي هو تاني وتقوم ضايفه هنا. تمام، انت دلوقتي انت عشان تحدث اللعبه لازم تضيف اللي هو تاني، يعني لازم تضيف اللي هو بتاع اللعبه تاني هنا عشان يشوف لك احدث تحديث للمانيفست ويحطه لك. هو مش هيحدثه من نفسه، انت اللي لازم تضيف اللي هو تاني هنا عشان تحدث اللعبه. فانت كل اللي عليك ان انت مثلا دلوقتي خلاص انت عارف الكود بتاع اللعبه، هتيجي تاخده هنا كده كوبي، وبعدين تخش على الفايل لوكيشن، وبعدين تطلع على الكونفيج، وبعدين تخش على اس تي بلجن، وبعدين تسيرش عن الكود هنا هيطلع لك اللغه. هتقوم عامل ايه؟ تقوم واخده كوبي كده مثلا، ماشي، وتقوم سحبه تاني هنا. بس اللعبه اتحدثت. هتقوم مرستر ستيم، هتفتح تلاقي اللعبه بتقول لك يلا ابديت. انت فاهم قصدي؟ وبس كده يبقى انت كده حدثت. انت مش محتاج تعمل اي حاجه حرفيا، خلاص الموضوع بقى سهل. و ده بالنسبه يعني للتحديث. في ناس كانت بتسالني عن ان الملفين اللي هم دول في الكونفيج، في ناس كانت بتقولي الملفين دول مش ظاهرين لي. ده بسبب ان انا نسيت اشرح حته بس بسيطه، ان انت لازم تضيف اي حاجه زي اي ملف زي اللي هو او اي حاجه تضيفه هنا عشان بس الملفين دول يتكريتوا. فانت مجرد اصلا انت خلاص خدت ده كده حطيته هنا، الملفين اتكريتوا. فاهمين قصدي؟ وتراستر اهو بس، ولو فيها ابديت هيقوم نازل الابديت. انا طبعا ما عنديش حاجه دلوقتي يعني نزل لها ابديت مثلا او كده، ما فيش.
فبس انت لو في اي حاجه عندك مش معمول لها ابديت تقدر تعملها ابديت بالطريقه دي، والموضوع بقى خلاص سهل، مش محتاج اللي انا شرحته كله ده. انا بس كنت عايز اشرح في الفيديو اللي فات، كنت عايز اشرح التفاصيل بتاعت تبقى انت فاهم الفكره ماشيه ازاي. دلوقتي الموضوع خلاص بقى سهل، انا بالنسبه لي بتعامل بالموضوع ده، وزي ما قلت لكم يعني انا بحاول على قد ما اقدر ان انا افيدكم، وفي حاجات انا جربتها واستخدمتها فتره، فاهمين قصدي؟ و... وانا جربته واستخدمته كتير وكويس يعني، ما شفتش منه اي حاجه وحشه، او ما حصلش اي حاجه غريبه يعني. فبس كده، ولو عجبكم الفيديو متنسوش اللايك والسبسكرايب عشان نكمل اكتر واشرح لكم حاجات اكتر ليها علاقه بالموضوع ده. ونحاول برضو نعمل محتوى تاني مختلف، نحاول ان احنا اشرح لكم كل حاجه ليها علاقه بالكمبيوتر انا اعرفها، حاجات هتفيدكم، حاجات مفيده جدا وكويسه. فما تنسوش اللايك والسبسكرايب والشير عشان الفيديو ده يوصل لناس كتير، واشوفكم الفيديو الجاي. سلام.